إلى بعض أخوات النساء أقول: عاشور وصفر المصاب الحسين، جفنك عالدمع يا خيتي مطبوق، شاشن هجرة ومن خلص عاشور طلعت مكيجة وتمشين بالسوق. خلص عاشور صح، بس انت تدرين بعد زينب قلبها بحسرة مخنوق. ردت للمدينة بلا اخوان، وردت من رقية بثوب محروق. بلا مكياج لما انت تمشين، زينب للفرح من سترك تضوق. واذا خليتي مكياج وتطلعين، زينب لسه بتركبيها عنوق. البلا عفة اكيد تضوقها الناس، لان من هالستر يدرون مبيوق. قبل بس التعرس عندها مكياج، وبت البيت هسه بخدها ملزوق. للانترنت للدش تبا نقول، الخلن ثوب ستر البعض مشقوق. اصفني شوية خيتي وخلي كل يوم ستر زينب بقلبك نبض مدقوق. اعرفك زينبية ورافع الراس، ولهذا الستر بس يمك يلوق. بلا مكياج عندك هيبة الدين، وخطواتك سيوف تشق الحلوق. بعفتك لو مشيت تدنق الروس، ومن عفة حجابك ناخذ علوق، ومن عفة حجابك ناخذ علوق. الهندسة الصوتية والتوزيع أبو قمر الباوي. أداء وكلمات الشاعر الحسيني أحسان القريشي.